اللهم إني أسألك ولا أسأل غيرك، وأرغب إليك ولا أرغب إلى غيرك. أسألك يا أمان الخائفين، ويا جار المستجيرين، يا مقيل العثرات، عوضني عن كل عسر شتت طرقاتي. اللهم اجعلني من أهل النفوس الطاهرة والقلوب الشاكرة والوجوه المستبشرة. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم خفف عني ثقل هذه الأيام، ارزقني قوة الصبر وأرح قلبي. اللهم إني أعوذ بك من قلب تائه